السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. السلام عليكم. بعد القذائف إسرائيل تغلق معبر إيريز مع غزة اعتبارا من الأحد. أعلنت إسرائيل السبت أنها ستغلق معبر إيريز بيت حانون، معبرها الوحيد مع قطاع غزة للعمال اعتبارا من الأحد، حيث تقول السلطات الإسرائيلية أن الناشطين الفلسطينيين أطلقوا 3 صواريخ على الأراضي الإسرائيلية. وقال مكتب المتحدث باسم وحدة تنسيق أعمال الحكومة في المناطق كوغات المكلفة بشؤون الأراضي الفلسطينية في وزارة الدفاع الإسرائيلية في أعقاب إطلاق الصواريخ من قطاع غزة يوم الأحد لا يتم فتح معبر إيريز لخروج العمال والتجار من قطاع غزة. وسيؤثر قرار إغلاق معبر إيريز أو بيت حانون، المعبر الوحيد لتنقل الأفراد بين قطاع غزة والأراضي الإسرائيلية، على الآلاف الفلسطينيين في القطاع الذين يخضعوا لحصار إسرائيلي منذ أكثر من 15 عاما. وكان الجيش الإسرائيلي أعلن مساء الجمعة عن سقوط قذيفة صاروخ أطلقت من شمال غزة قرب السياج الحدودي، بينما سقطت قذيفة أخرى داخل القطاع بعد فشل إطلاقها. وأضاف الجيش الإسرائيلي في بيان أن وحدات فعلت إنذارا داخليا دون الحاجة لإطلاق صافرات الإنذار في غلاف غزة. جاء ذلك في ختام يوم شهد صدمات بين الشرطة الإسرائيلية ومحتجين فلسطينيين في باحة المسجد الأقصى بالقدس الشرقية المحتلة، أسفرت عن إصابة 57 فلسطينيا بجرح. وعلى خلفية التصعيد الجديد للتوتر في القدس الشرقية، أطلقت عدة هجمات صاروخية من قبل فصائل فلسطينية مسلحة في قطاع غزة، وشنت ضربات جوية إسرائيلية ردا عليها في القطاع الذي يبلغ عدد سكانه 2.3 مليون نسمة.